السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا فيديو جديدة. هذه une فيديو pour présenter un logiciel وتلقاه في لافان اللين دو تيليجارجمون تاعو. هذا اللوجيسيال اسمه بوتستراب ستوديو. بوتستراب سي ان لوجيسيال ديفلوبي بار تويتر اللي يسهل لنا بزاف الخدمة. على اول كان ان باكيج، وفي الباكيج هذاك تحط دي كلاس، باغ اكزومبل في لي باليست تاعك تحط دي كلاس، ولي كلاس هذوك رايحين يريكيبيريو دي انفورماسيون من الباكيج هذاك، دي فيشي سي اس اس بريباري تو نو. دونك يريكيبيريو لي انفورماسيون من التم ويسقموا لك لو فيشي سي اس اس تاعك ولا جافا سكريبت تاعك. نوريكم ابي بري كيفاش نخدموا. اكزومبل نديرو هنا اوبن نوفو دوسي نسميوه باغ اكزومبل توتو. فوالا سيليكسيوني دو دوسي نلقاو هادية، نديرو ان فيشي اندكس باغ اكزومبل نيو فايل نونجستريوه، نحطوه ديريكتومون هنا لداخل. فوالا index.html enregistré. بون نفتحو اون باليز html اوتوماتيكمون راح يعطينا لغة. فوالا توتو نديرو هنايا باغ اكزومبل اون باليز h1 بور لو تيتر برينسيبال، نسميوه titre principal principal. Voilà, ensuite عندنا un autre sous-titre de H2 نسميوه sous-titre. بعد ensuite هنا واش عندنا ان باراغراف من ريكيبيري باراغراف. فوالا هذه هنايا لو لين هذايا تاع بوتستراب. فوالا واش ما نديروش هكا. فوالا هنا لو تيتر نديرو هنايا بوتستراب ونحطو هذه هنايا بوتستراب فريم ورك. نو لا نديرو هنايا on récupère les informations directes. Voilà, c'est Bootstrap Framework. Ensuite, نديرو sommet par exemple. Voilà, نحطو هنايا. ensuite واش عندنا نديرو هنايا باراغراف. فوالا بعد هنايا باغ اكزومبل كيما هادي جيت هاب. فوالا نقدرو نخدمو لو لين تاعها باغ اكزومبل نديرو هنايا نفتحو نعاودو نغلقوها نجيو لهنايا. فوالا باش تعطينا ديريكتومون. فوالا href on récupère copier le lien. فوالا هادي نعاودو نرفدوها منا ونحطوها هنايا باسكو هنا لو لين داروه مسمي لداخل. ensuite نديرو une liste URL. فوالا URL الي نو ماشي لينك الي باغ اكزومبل واش عندنا histoire exemple ها deuxième. Voilà نكبر شويه الكتيبه. فوالا هكذا باش تبان مليح. فوالا من بعد عندنا fonctionnalité. ensuite son principal calcul c'est bon. ومن بعد هنايا عندنا ان باراغراف. داخل الباراغراف نديرو ان لين. لو لين نديرو اوبس. فوالا هاوليك لو لين تاعنا. ديزولي. فوالا لو لين تاعنا واش نسميوه بوتستراب فريم ورك. فوالا هنا ديجا شحال ريحنا ملي بدات لا فيديو. صافي 6 مينوت ملي بريبارينا اونيكمون لاباج HTML صح. فوالا نجو لهنايا نفتحو لاباج هادية وين راهو البيرو توتو. فوالا نحطوها هنايا. هاوليك فوالا هادي لاباج اللي تبعتنا الجيت هاب في بوتستراب في الويكيبيديا. و هايليك لو لين اللي بعتنا البوتستراب تاع ويكيبيديا. نعاودو نديرو روتور نعاودو نوليو لاباج تاعنا. بخاف دوكا تيك نحبو نموديفيو هاد لو تروك هدايا.
هاد لاباج نسقموها ونديرو لها شوية الحياة كيما يقولوا. نيو فايل نسميوها باغ اكزومبل سيف فوالا ستيل بون سي اس اس اونجستري ونبداو نخدمو على ساعتنا. عندنا هنا باغ اكزومبل اش تي ام ال اوبس مانيش نكتب اش تي ام ال فيرغول بودي فوالا مارجين. بون اللي ما يفهمش ال HTML و CSS نكونسييه كوم بريمير فيديو فورماسيون يروح يشوف لا فورماسيون تاع اوبن كلاس روم. اوبن كلاس روم اون تو كا دوك نحط لو لين تاع لي فورماسيون سي اون فريمون فورماسيون هايله اللي سويفيتها هنايا لي بريمي طون. فوالا هنا باغ اكزومبل نديرو 0 بوان فيرغول نحطو هنايا باغ اكزومبل باندينغ 0 فوالا. انسويت واش نديرو عندنا بودي بودي هنايا نقدرو نموديفيو plusieurs trucs. Par exemple, là, le background. Le background, c'est la couleur. On peut dire une image, on peut dire où je Le background, on par exemple, red. C'est pour juste voir. Point virgule. Red. Là, je t'attends point virgule. Voilà. Tu ne par exemple, red. Dans la page d'Anna, tu es en principe red. Bon, même chat, même chat, parce que le fichier HTML d'Anna, la page d'Anna, je t'arrive le CSS. Nous récupérer. Nous un link. Voilà. Text slash CSS. Nous le CSS d'Anna. style.css نenregistré نجيو لهنا ناكتواليزيو فوالا هاي ولات لنا لاباج اوج. هادو نجيو نديروها باغ اكزومبل green نenregistrيو ناكتواليزيو هاي ليك لاباج green. بون هادو ما قاعد فونكسيون ساهلين. حنا بور لو مومون نديروها ويت بيضا نورمال ويت فوالا باغ اكزومبل. بون نenregistrيو فقط الفال هادية. باغ اكزومبل هنايا قلنا نجيو عندنا نديرو فونت فاميلي واش نديرو دانا فوالا. ensuite font size نديروها 100%. فوالا. ensuite واش عندنا لو H1 le H1 نديروه font size 200%. واش عندنا الكولور نديروه هنايا فوالا. وين نحطوه البوزيسيونمون تاعو نديرو تكست لاين نحطوه سنتر فوالا. دوك هنا نديرو هكايا بوت ستراب تحال تتبدل احد جينا لهنا الوسط فوالا. فواي ensuite عندنا نجو الاش دو سومير فوالا فوالا نديروها باغ اكزومبل فونت سايز نديروها 150%. اوبس 150% فوالا. انشيسترينا فونت سايز مليحة. كولر ريد فوالا. بون هنا راهي لاصقة بزاف نحب ندنيها شوية باش ندنيوها نديرو باندينغ اوبس باندينغ ليفت نديروها 15%. مليحة. نو بزاف شوية نعاودو نو ماشي بورسون نديروها بيكسل 15 بيكسل شغل شوية برك تدنا هنايا. بون انسويت واش عندنا الباراغراف او ال اي فوالا نديرو لهم اون كولور بلاك ما تبدلتش على كل حال تقعد هي مي دون لو كان نديرو لهم كولور ريد يولي هنا كاع كولور ريد نخليوها بلاك. نشريو نعاودو نرجعو. ensuite عندنا لينك
لينك نديروها كولور. بس ما فتحتش اوفرير. كولور نديروها جرين. وش عندنا تاني؟ عندنا تكست ديكوريشن نديروها vite. Bon, oh, visited, non, dans le camp, win. Cliquez, color, gray. Ensuite, non, oh, hover, hover, color, red. Text decoration, mine. Oh, active, oh, focus, color red. Voilà. هذا كاع باش خدمنا حاجة صغيرة برك. فوالا ايماجينيو بار اكزومبل نزيدو نديرو ريسبونسيف، نزيدو نديرو هادي ريسبونسيف بار اكزومبل دون لو كا وين كي نصغر ليماج هادية وش يصرا وين كدا جبتها. دونك لو لوجيسيال تاعنا اللي حبيت انا نبريزونتيه لكم اللي راح يسهل لنا بزاف الخدمة، وهاوليك بوتستراب ستوديو. كي نديرو هنايا create new design عندنا ديجا داتا gratuit ما نلقاو دي بار اكزومبل تجي لهنايا جوجل دير بار اكزومبل تم بوتستراب ستوديو، فوالا يعطيونا هنا داتا gratuit. هادي لو سيت دانسكريبسيون تاع لو سيت تاعو template. Voilà, website template. Voilà, bon, هذا c'est un site payant, نديرو gratuit. Premium et gratuit. Ah, d'accord. Donc, non, les premium, gratuit, هذا gratuit. Pour entreprise, gratuit. نخيرو هذا. télécharger gratuitement. الموت هنا gratuit. Voilà, نحطوه في البيرو par exemple. Voilà, طلع 2 méga fait. Par exemple, نجول لهنا. هنا opening. Voilà, نجول البيرو. Open. Oups. هذا عطونا ديريكت. فوالا اوكي. تسمى هنا ديريكت واجد عندك غير طري بيان. سي بون. gallery drop down team. هايل. هذا باغ اكزومبل يقدر كاش واحد كونتاكتينون. فوالا عنده غير يموديفي لي زانفورماسيون بال Sublime Text, par exemple, un éditeur de texte. Voilà. Open new folder. Non. Tout. Sélectionner. Non, undo, ready modify. Oups. Undo, ready modifier par les informations. Voilà. لكم انا دوكا كيفاش كي نحبو نخدمو حنا ان سيت باغ اكزومبل.
باج تاعنا هنايا. بون نجيتي حوايج خفاف برك. عندنا باغ اكزومبل نايف، نبداو بالنايف بار. نايف بار ويد بوطون شارج باغ اكزومبل. فوالا نحطو هادي هنايا باغ اكزومبل. نحبو نخليوها كبيرة كيما راهي، نحبو نصغروها، سا ديبون. دو بريفيرونس نخليوها كيما راهي. ensuite عندنا نديرو باغ اكزومبل باكراوند. باغ اكزومبل هنايا باكراوند. ensuite نحطو بوكسيت باغ اكزومبل. باغ اكزومبل هنا. ensuite نعاودو نوليو باغ اكزومبل باكراوند باتش. نو نايف بار. هادي دون لو كا وين نحبو حنا باغ اكزومبل موديفيو كيما نكتبو كاشما. فوالا نزيدو هادي نحطوها هنا. ensuite فوالا نزيدو اكزومبل نحطو form group formulaire de contact with no subscriber for future contact. فوالا par exemple نحطوها هنا من تحت. contact use. نقدرو par exemple ناجوتيو je sais pas هنايا quelques informations. main map نو نحطوها par exemple من تحتها كاع في الفوتشر. هنا نحطو فوتشر دارك بازيك كلين. نحطو باغ اكزومبل هادي. ومن بعد هادي انسويت نقدرو نسبريميوها منا، نزيدو نسبريميو هادي اون بوتي كولون. نحطو هنايا ماب باغ اكزومبل. فوالا نديرو لهنايا APK create APK باغ اكزومبل. هنا APK هذا باش شغل انكلي تاع جوجل بلاس ادرس نديرو الجي developed map zoom ons. فوالا نديرو هنايا. فوالا لو سيت تاعنا is not set. je pense que عندي une API. en cours identifiant votre clé API. فوالا ريكيبيريوها منا نحطوها هنايا. فوالا نجو لهنايا ناكتواليزيو لاباج تاعنا تمشي الجي. فوالا نقدرو نقصو لا ماب كبيرة شوية. زوم باغ اكزومبل نديرو 15.
جي بون نديرو هنا اكزومبل باب الواد. فوالا باب الواد. تقدر ميم تاجوتي باغ اكزومبل نجيب لا ماب نسيليكسيونيو je vais pas en sélectionner directement. Récupérer هنايا copier. Voilà. عمار بن الخطاب. فوالا نجيو للسيت تاعنا. فوالا هايديك هنا كلش غيمشي. نقدرو نزيدو نخدمو باغ اكزومبل اون باج دو لوك باش منطولوش في لا فيديو هادية. واش عندنا هنا ناجوتيو عندنا نكريو دو باج كرييت باج. فوالا النيم الأولى نسميوها لوغين. دوزيام نسميوها سيكن اب. فوالا نخدمو لو لين هذا تاع لاباج هادية index.html. لوغين نخدمولو الاندكس تاع لاباج لوغين. سيكن اب نخدمولو الاندكس تاع سيكن اب. فوالا سي بون. دوك هاديك نشوف واش نديرو. نبعتو هاد النيف بار كوبي تو نديرو ملتيبل. فوالا لوغين سيكن اب لينك كوبييوهم. فوالا تسمى دوك هاكا كي نجو لهنايا لوغين نلقاو النيف بار بالاخر تاعهم سيكن كيف لا ميم شوز. فوالا دونك نعاودو نوليو لهنايا الفوتشر باسكو هنا حنقارديو لا ميم شوز. الفوتشر تاني حنقارديوه كوبي تو ملتيبل لوغين ميم لي ليان نكوبيه فوالا دوك لو كان نجيو لهنايا لهادي هايديك لاباج تاعنا و السيكن اب كيف نجو لهنايا نحوسو على باغ اكزومبل وين رانا في سيكن اب فورم دانسكريبسيون ريجستريشن. هادي مليحة نحطوها ديريكتومون هنايا. فوالا نخدمو لو لين هذا يبعثنا لوغين. فوالا نزيدو نخدمو لوغين فورمولار دو لوغين نخدمو هادية نحطوها هنايا. فوالا سي بون. درك هاديك نجيو نشوفو لهنا لاباج تاعنا صح. فورمولار دو لوغين هايديك وهادي تبان لي كبيرة شوية نحبو نقصولها. هنا تبعتنا لاباج داكوي تاعنا. فوالا لو نون الايميل ميساج باغ اكزومبل. هاديك قلقتني كبيرة بزاف نجو نقصولها الاندكس. فوالا لا ماب هايليك نجو لهنايا شحال راهي 450 بيكسل. حنا نديروها 200 بيكسل. 200 بيكسل على 200 بيكسل صغيرة شوية نديروها 300. هنا جبنا ربي نزيدو لها 400 مي هنا نقصو لها شوية نديروها 250. 250 مليحة هاكا جو بونس كو مليحة. 1 مينيت. فوالا مليحة كاين مليحة شوية. فوالا هنا كلش راهو مليح سي بون
تمتم. خدمنا لو سيت تاعنا هدايا. بون، لو لين دو تيليشارجمون كيما قلت لكم تاع البوت ستراب هذا تلقاوه في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو، بلوس الفورماسيون اللي حاب يتبع فورماسيون HTML CSS HTML5 et CSS3 تاع Open Classroom. تلقاو كيف لو لين في لا ديسكريبسيون. انا ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه اللي شاف لا فيديو حتى لافان، نو ميرسيه انورميون. ما تنساوش برك ديروا دي جيم، تابونيو في لاباج وتاكتيفيو اسمها داك التروك تاع بون من داك غلطت انا في الهضره، جرس التنبيه. يعطيكم الصحه، السلام عليكم. يا ابونيو، الله يستركم، ابونيو، الله يحفظك، ابوني. ايوا، بالي بلي ما ابونيتش بصح معليش. السلام عليكم.